عموكي الله. هاو الميناء خاوتي تاع القل خاوتي، والله غير منظر رائع جدا شباب، الله يبارك. الله بلادنا زينة، عندنا البحر، عندنا الجبل، عندنا الرمل، عندنا الجمل، التمر، عندنا وشنو ثاني كتبوا لي في التعليقات، عندنا كلش. المهم الدخلة هذه تاع القل يمكن la police ما يخلوناش نصوروا. صلوا على رسول الله. بعد الفاصل سنواصل.